اذا باغي حتى انت تدخل بحال هاد الارباح، اللهم بارك، 318 درهم في اقل من نهار دخلتها من الموقع ديال تيمو، هي في ال hold، غتحول مباشرة للحساب ديالي رسمي، او ممكن انني نسحبها الباي بال، وممكن انني نشري بها فقط من المنتجات ديال تيمو، يعني نشري بها من داخل تيمو. اذا بغيتي انك تفهم، غتمشي لل barre de recherche، غدير هذا الكود هذا، غيحولك مباشرة لل dashboard ديالك في affiliate. اول حاجة غتمشي هي ال influenceur، غتعمل autoriser التيك توك ديالك، انستغرام او لا يوتيوب، وغتشوف الشروط اللي تما، اللي منهم هو 10 ديال les posts يكونوا عندك في ال compte ديالك، ضروري 10 ديال les posts باش كتقبل في تيمو affiliate influenceur. راه حتى كتاخذ تقريبا واحد 1600 درهم اذا تقبلتي وكان عندك محتوى زوين. فاذا بغيتي انك تستافد من هادشي هذا، غتمشي للبلاي ستور، غتيليشارجي التطبيق ديال تيمو، غدير الكود وغيحولك مباشرة وغتكمل المعلومات ديالك الشخصية اللي déjà انا شرحها في القناة ديالنا في يوتيوب. هذا هو القناة ديالنا في يوتيوب، فمرحبا بكم عندنا. ما تنساش انك دير like ومتابعة للصفحه، وتهلاو، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.